والله والله والله. هلا بيا تدعون ذولا الفزع عجلين وذولا اربات ابو علي، احنا وياهم فرد بيرغ واحد ما نصير عافية. وذولا اربات ابو علي احنا وياهم فرد بيرغ واحد ما نصير اثنين. جينا على الكلفة تساندنا ووافينا اللي ضدنا بدين. نعم. جينا على الكلفة تساندنا ووافينا اللي ضدنا بدين. جبورك ذا جبورك. هلا هلا مشانك. هو جبورك ذا جبور كلهم والله دعوم جبورك ذا جبورك كلهم والله دعوم جبورك ذولا جبورك كلهم والله دعوم جبورك ذولا جبورك كلهم والله دعوم من زمن عباس ومن زمن عبدون باسم علاقتنا وياك مبنية، وحقك من اسولف بيك انت الشرف راعي. والنعم. وحقك من اسولف بيك انت الشرف راعي. عامر سيفك بيوم الضيج بعمام الكلافة بزودة مقضية. لكن يظل وياك مير الخان الراي ذاك الراي والنية فردنية. ابن برهان تعرف الى تاريخ بالدعوم، اقرا كتاب ماضي. او حسابك دون حسابك، او حسابك دون حسابك، وانت مصيص من عبدون حسابك دون حسابك، وانت مصيص من عبدون حسابك دون حسابك. لا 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 غيرتكم ما شبع. اذا صار الحكي تسهيم ابو صادق هذا لا تنساه، هذا الياك متعني شاف العين جو شفناه. نعم. هذا الياك متعني شاف العين جو شفناه، ونريد الله اللي يحفظه سالم ويرعاه. ان شاء الله ان شاء الله. ونريد الله اللي يحفظه سالم ويرعاه. والله من عليكم، والله من عليك بالعز والعفرين. الله من عليك بالعز والعفرين.